عليكم السلام. كي داير؟ ça va بخير؟ واش كيفاش تقولي كوفيتا؟ هاد الروينه واك واك عباد الله، باغا نغوت. شوفي دنيا، دنيا. مبلوكيني في ال compte officiel ديالي، مبلوكيني. ما مبلوكي حاجه، واخا. شوفي، قسما بالله، قسما بالله العلي، ربي الكبير كاع يا اختي الى ايوا. أكالا. شوفي، الا سجلتي حطي لينا audio، الا سجلتي حطيه لينا اختي. صراحة من بعد. لا، الا كنتي مرا سجلي ولا صيفطي لي، انا نتحمل. انا نتحمل المسؤوليه، انا نحط، انا ما كيهمني حتى واحد، راه نحط. المشكلة فين؟ وشنو قلت لك مع هذا الشيء؟ انا بعت من هذا الطريق، والسيد اختي مريض، السيد مريض ومريض بزاف. وتخيل السيدة صاحبتي في الطياره، منين طاح وانا نقول لها ويلي شاد slip، ويقول لي لا راه string شفاف، كيلبس سترينغات شفافين. شنو هو string شفاف؟ string شفاف هذاك ابو خيط اللي كيلبسوه البنات. 10 سنين ما لبست string انا على هذا. شوفوا شوفوا، والله العظيم تا هادشي، والله تا ربي كيفضح شي حوايج. قسما بالله انا ما فهمتش بنادم فين باغي يوصل بهذا الشيء ديالو. واحد الله صاحبي السيد كبر بيكم شي. انا غدوه يرجع لي ال compte، عمل لي انا عندي جولة تصور، انا عندي نقص. بيتي امي، عرفت؟ ومن بعد الراجل طلع، عرفت كي يغير من بنات بحال ضرتك، on dirait جايبه مراة من الدار ماشي راجل، يحضر على البنات، عرفت؟ مريض مش طبيعي، فهمت؟ انا مادام هدرت، انا قلت له كان عندك حاجة حطها لي. شوفوا، اشرف، اشرف طليق ديال شيماء. المهم راه كيسيري على وليا ال live، ديروا كبسوا كبسوا الدراري، واش كبسوا، لا واش غديروا؟ 3000، كبسوا باش ال live. نعاود لكم l'histoire، اللي بغى يمشي ال live يمشي. هذه البنات كباس. لا، علاش كرهتو؟ علاش كرهتو؟ وعلاش انا دابت معاه في الطياره؟ جالسين، جبد لي فيديوهات مصور شيماء وناعس معاها. ويلي ويلي، صراحة هادشي قالوا لي نوفل منين وصل هضر معايا، شهادة بالله، قسما بالله. اقسم وريها ليا وهي كي ومصورها ليا وهي في الحمام عنقها ناعس معاها. ونزيدك، ورا ليا فيديو ديالو، جيت نصيفطو حصلني، جيت باغي نصيفطو ليا وحصلني، عريان بلا حوايج، كيهبط هكذا وكيغسل بالشامبوان وهكذا وكي ويلي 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 ويلي. قسما بالله العلي العظيم. شفتي كي انت كتعرفي في التذاكر اختي، ياك؟ قال لك سيدي لاباس عليه، شوفي، قال لك سيدي لاباس عليه. شوفي غنوريك انا. ويلي ويلي ويلي. شوفي، قال لك لاباس عليه. شوفي انت ديري الفرقة اختي، غنوريك بين ticket اللي قطعتي انا وبين ticket اللي قطع هو. شا هي ticket اللي قطع هو؟ ها هي، شتيها؟ عجيت الصبيحه. دخلي دابا شوفي ticket شحال دايره، دايرة 98 اورو، ياك؟ غنوريك انا ال ticket اللي قطعت ليه. شوفي، شتيها؟ business class، ها هي business class، قطعتها ليه ب 1450 اورو من بلجيكا، من اسطنبول لهنايا. علاش ما بغيتش نحقرو؟ حيت انا غادي نمشي في ال business class وهو غيمشي في l'économie، حيت ما يقدش يقطع ticket في ال business class. والبارح مشى يشري لك الريحه، قلت لي واش ما حشمتيش تشري لي ريحه ب 1000 ليرة؟ 1000 ليرة هي 200 درهم. قال لي هي ما غتعرفش، راه ديال العود عليك انتيا. قلت لي لا خويا، الا بغيتي تشري، شري لها من Louis Vuitton، شري لها من شانيل. ونزيدك، انا اليوم هذوك المشاهير مشيت خديت لهم من Hermès، ياك؟ الريحة دايرة 250 اورو الواحد، هما خمسة بهم. قال لي ما تشريش لهم، ما يستاهلوش، هما غير عروبيه، ما غيعرفوش في les marques. وانا شريت لهم Hermès، يلا. وهو مالوش دخلو في هذا الشيء؟ انت كتعامل مع ناس. ما عرفتش، قال لي علاش تشري لهم؟ علاش هاد السم هذا؟ علاش هاد السم؟ قال لي علاش تشري لهم؟ حاسد الناس دراوش. قسما بالله داك الفاسي ومراته، قسما بالله الدرويشين، شحال درويشين راه ما يمكنش، وشحال مربيين وشحال ولاد الناس. ايوب اخويا، مالك مالك؟ نوفل. كنت كنقر، ما تنحشمش، تنقول اللي كاين، انا ما تنخافش. انا دابا الا بغيت نسمع، انا الا بغيت شي راجل نقولها في ال live، انا ما نخبيش على الناس. خوتي راه كيتسنى ولا ال live. البنات والبنات، لا لا لا، تكباس غادي مزيان. بغيتو تكبسو كبسو، ما بغيتوش راه غيمشي ليا ال live. كبسوا الخوت، شوف راه 5600، كبسوا كاملين. ال live كبسوا بالخير، كبسوا، خلوني نعاود لكم. ما بغيتوش اختي غيمشيو ليا ال live وغنمشي للناس. غير واحد ال message عافاك نوفل، غير ما تعطيش les détails بزاف بلا ما تسمي الاخرى. لا غادي نعطي علاش باش نخاف. لا خالتها اللي صونات ليا. واش انا اللي طلعت هضرت؟ لا ماشي انت. هو اللي طلع هضر، اذا جبدني. هو نقول لكم الناس اللي صيفطوا لي message، راه نوفل الاساس ديال المشكل ديالو مع اشرف راه هو بان منين وراه شي فيديوهات وديك الشيء راه ما عجبوش الحال ودابز معاه، هذا هو الاساس. وعيط لي انا نوفل منين وصل قال لي اختي راه دابزت مع فلان، قلت له علاش؟ قال لي شنو وراني، قال لي ما يمكنش ديك الشيء، قال لي ما قدرتش، وقلت له عندك الصح. شوفي اختي، شوفي من وصلنا لبلجيكا انا جريت عليه قلت لي يلا رول اللي ما عنده bagage شوف. تلاقيتو شربتو الطعام صافي ما تفاهمتوش، وقع التفاهم، سيد ما بقاش بينو في تنعرفو. اش كلكم المنافقين، كلكم منافقين. تنعرفو اختي، انا ما جاوبتوش، ما عايرتو ما والو، راه هو اللي عايرني اختي، سمحي لي. الاخوان اللي كتكتبوا بعد من شيماء بعد من شيماء، نعلو الشيطان الله يرحم لكم الوالدين، راه هو غير قال لكم شنو وراه، هو راه مع شيماء، نوفل راه مع شيماء. انا راه سبب الدبسه ديالي معاه هو شيماء، انا دبست معاه بسبب شيماء، وعييت ما نعيط لشيماء ما تجاوبنيش، تنقول لها جاوبيني باش نعطيها شنو دار، ما جاوبتنيش. ها هي ها صيفطها ميساجات ما جاوبتنيش. كنت في الطيارة راه شافوا كل شيء كيفاش بهدلتو في الطيارة. خوتي قولوا كلمة الحق، واش بهدلتو في الطيارة ولا لا؟ بسبب شيماء واش بهدلتو ولا لا؟ كروفيتا نطلع ايوب. طلع طلعوا. الله يحفظك. انا بسبب شيماء دابست معاه في الطيارة. الناس خوتي كنتو ملي كنا في الطيارة بهدلت يدك بزاف باش ما يتضربلكش. وانا وفل وانا وفل صاحبي، يهديكم الله صاحبي، راكم شاكسوا الطعام صاحبي. كروفيتا. خويا شاركنا الطعام، ما نعادوش البنت ديال بنت نوفل اسمعني يا صاحبي، واسمعني يا صاحبي، ما نعادوش بنت الناس. ما خواكم نوفل. لا خلوش بشر صاحبي بدا يطلع. لا ما كيقول بشر، هو اللي طلع هضر. لا لا راه هما اللي طلعوا كلهم بهم كانوا كيضربوا فيه حشومه. ودنيا دنيا دنيا والله بها مؤخرا صيفط له نوفل 5 اسبوع. ودنيا دنيا دنيا سمعيني يرحم والديك، سمعي دابا حنا خلينا بعاد على هذاك الشيء. كانوا في الطيارة كان معايا اشرف كيقول لي كنضحك مع نوفل، ونوفل كان لي تا هو معاه قال لي كنضحك مع اشرف، باش ما يكونوش هاد الامور يعني. بالحق علاش غيطلعوا في live وبقاو يهضروا ويضربوا في خدمتهم؟ هذا غلط، غلطوا اشرف وتا نوفل تا هو غلط، بجوج غلط. فاش غلط؟ فاش ونجلسوا كليبات؟ هذيك ماشي دار. انا شفتهم كليبات ديال كوزينه، جوج غرف وصاله، جوج غرف وصاله، هادو عندي اربعة ديال الديور بحالهم. ونوفل نوفل انا شفت فيهم كليبات مجلسهم تما، كتعيش في كليبات ديالك تما، هذا الشيء اللي شفت. وداري اللي جيتي عندي داري الحقيقية كي دايرة. خليني ندوي يا صاحبي، خليني ندوي. كتجلس تما غير من اجل حيت التقسيم قريب لك، كتبغي تقضي الاغراض ديالك مع الناس المغاربة وتهلا في المغاربة وقريبه لك للشركة ديال ال voyage.